بسم الله الرحمن الرحيم. ربي زدني علما وفدني ما علمتني. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باهي أهلا بكم الناس الكل في فيديو جديد من سيري بروبلم سولفينج اللي باش نتعلموا فيها مع بعضنا كيفاش نحلوا ان بروبليم دو بروغراماسيون من A جوسكا Z. اخترت سي بلس بلس خاطر من عشقي اللي سي بلس بلس في الباك اند هي وسي شارب لا محالة. وهو سيتان بحال مش كيما اللي أغلبيته اللي يقرا فيه ويحبس، معناتها يحبس في الكونسول هكا. ثم توا هذا ماهوش موضوعنا به. اليوم حبست على سيري بعد ما حكينا على الباك تراكينج، حكينا على دايناميك بروجرامينج، كيفاش تقسم شنية لي بروسيدور وشنية لي فونكسيون. تنجمو تعاودو تفرجو في السيري فيديو من الأول كيفاش شنية هاي البيبليوتيك وعلاش تسمى دايناميك بروجرامينج. وديناميك بروجرامينج بازي تسمع كان دايناميك بروجرامينج لا بروغراماسيون ديناميك، تقرا فيها كوتي سيرفو، تقرا فيها باز دوني. علاش هذيا واش معناتها باز دوني شويه. اليوم زاد حكينا المره اللي فاتت في الفيديو السابق انه على الباك تراكينج لا ريكورسيفيتي، خاطر نستحقوهم باش نرجعوا تالي. ما حلينيش ان بروبليم دو باك تراكينج، مي حبست على الفيديو. مي ان شاء الله باش نحل برشا بروبليمات على الباك تراكينج، على معناتها سورتو في لافونسي، في كي ندخلوا في الداتا ستراكشر نقراو حاجات افونسي به. اليوم حبست كما قلت لكم على الشين، حبست على سامحوني على الفيديو، باش نهبط فيديوهات على شويه ماتيماتيك، خاطر نستحقوا ما برشا ماتيماتيك في البروبلم سولفينج. نستحقوا برشا بالحق ماتيماتيك اذا كان باش نستحقوا بروبليم دو فيزيك، كيفاش باش بروبليم دو معناتها ثم دي بروبليم ام بي اذا كان معناتها باش نكالكل انا الكومبلكسيتي من بعد باش ندخلوا في لافونسي نحكيو على الكومبلكسيتي الالغوريتميك. دونك اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي هو معناتها جبت لكم على ستاتيستيك. السيسيون هذه ستاتيستيك فور بروبلم سولفر. اغلبيته معناتها لي ستاتيستيك نستعملوه في الموديليزاسيون، معروفين اللي جماعه الداتا ساينس. ان شاء الله ما نحبش نطول في الفيديو هذا، انه بعد الموديل يجيب لك داتا ليست، داتا سيت او داتا ليست داتا سيت، يعمل موديليزاسيون ومن بعد الموديليزاسيون ياخذ ديسيجن ميكينج. مي قبل هذا الكل، قبل معناتها الموديليزاسيون ثم دي زيتاب تمر بها. دونك ماذا بينا نفهموه خاطر باش نعرفوا تنقولكم علاش. اول حاجه هي collection of data. لازمني نجمع لي دوني نتاعي. جمعت لي دوني نتاعي بار اكزومبل على مجموعه معينه. تو باش نشوفوا البازيك في الفيديو هذا. بعد collection of data تجينا مرحله l'organisation of data. بعد ما معناتها بعد ما عملت collection de données نعمل l'organisation. بعد l'organisation نعمل ريبريزونتاسيون، والريبريزونتاسيون يا اما باش تلقاني في تابلو من بعد تجي موديليزاسيون. اما في الريبريزونتاسيون يا اما نحطها في تابلو في تيبل، ويا اما في جراف اللي هما السيسيون جايين ان شاء الله باش نمشيو خطوه خطوه باش نشوفوا كيفاش نحطوهم في تيبل، وخاصه في تيبل ومن بعد جرافيكس. تنقول لكم علاش. هذا راهو معناتها السيري هذه ديستيني للبروبلم سولفينغ. دونك الاول حاجه نجمع لي دوني، نجمعهم ننظمهم. لا بريزونطاسيون لا كومونيكاسيون، لان في البريزونطاسيون بتصير كومونيكاسيون يعني فيجواليزيشن بلغه اخرى، معناتها كيفاش نشوف لي دوني نتاعي. من بعد سوفي عملتها في جرافيك، معناتها مهما كان جرافيك سيركولير تابلو تشوفوا التيبل، تابلو ان سول ديمونسيون، دو ديمونسيون، ثم دو زونتري الى اخره. لي جرافيكس ومن بعد تصير موديليزاسيون، معناتها فانا موديل باش نختار. بعد الموديل تجي ديسيجن ميكينج، اخذ القرار اللي الموديليزاسيون اغلبيتها معناتها اهم حاجه هي ديسيجن ميكينج. باش ما نطولش
اليوم باش ندخل في الباز. الفيديو هذا قاعد نحكي على في الباز، مانيش باش نعمل حتى كالكول، مانيش باش نحكيو على اللي يعرفوا لي ستاتيستيك، مانيش باش نحكي على لي فريكونس ونحكيو على ليفيكتيف والحكايات هذوما، جوست البازيك باش نفهمو بشوي بشوي من بعد كيفاش انه نستعملو الستاتيستيك. الستاتيستيك نستعملوه باش نحل بروبليم، خاصة نجم نحل بهم بروبليم فيزيك. دونك خاطر في التي سي بي سي تونيزيان كوليجيت بروبليم كونتيست ينجم يجيك بروبليم فيزيك، وتنجم تتعرض لبروبليم فيزيك لي زوند، عندك ريبريزونطاسيون دي زوند كيفاش تحلهم والى اخره. دونك الباز اليوم نحكيو على باش نحكيو أول حاجة على البوبولاسيون. البوبولاسيون هي ان انسومبل دو جروب étudié، يعني أنا ناخذ في مثلا بوبولاسيون، ناخذ اكزومبل مثلا ناخذ ان étudiant في l'université جندوبة، أو étudiant université مثلا étudiant université مثلا université كارتاج اكزومبل، هذوما يسميو population. D'accord. الستاتيستيك unité de statistique. unité de statistique هما معناتها بيرسون أو ان ensemble de personnes أو ان ensemble d'animal أو ان ensemble اللي نحب عليه أنا، يعني أو ان ensemble des arbres وما كالبوبولاسيون هذيك اللي هي par exemple نحكيو على étudiant في université، étudiant في université جندوبة، ناخذ par exemple les étudiants في lycée de جندوبة، أو les étudiants في l'EFSEC de جندوبة، أو les étudiants في Carthage. Population, c'est un étudiant, les populations étudiants dans l'université Carthage. Exemple. ناخذ par exemple statistic unit ناخذ les étudiants de l'UNI. زيد حاب ناخذ أكثر les étudiants de l'ingénierie مثلا data science وإلى آخره. modality. الموداليتي هما لي ريبونس بوسيبل، لي فالور بوسيبل اللي تنجم تاخذهم لي كاركتير. حتى نشوفوا نحنا شنية بالضبط اكزاكتومون شنية هو معناتها لي كاركتير اللي معناتها موداليتي. مثلا انا حتى نشوفوا اكزامبل، يعني لا ريبونس يعني تنجم تاخذ 1 2 3 ولي ريبونس مختلفين كاليتاتيف كوانتيتاتيف، وهذا باش نحكوا عليه تو كاركتير. لي كاركتير هما مثلا اكزامبل ناخذ كاركتير. لي كاركتير عندنا دو تيب كاليتاتيف وكوانتيتاتيف. كي نحكيو على بار اكزامبل ناخذ اكزامبل الكاركتير هو اللي باش نعملوا عليه العينه نتاعنا ستاتيستيك، باش نختاروا بار اكزامبل les étudiants de l'ISET. par exemple les étudiants de l'ISET باش نختاروهم مثلا اكزامبل قداش من واحد عينه اللون نتاع عينيه، فهمت؟ مثلا بلو مارون اكزامبل، بلو مارون اتسيتيرا. والا هذوما بار اكزامبل، والا بار اكزامبل ليتا سيفيل، ليتا سيفيل، والا الموين داج، والا الى اخره. ليتا سيفيل بار اكزامبل الموداليتي اللي تنجم تاخذهم الكاركتير دو ليتا سيفيل اللي هي مثلا سيليباتير، ماريي، ديفورسي اتسيتيرا. زاد لاج ينجم يكون 12 15. لي موين اكزامبل الكاركتير هو الموين، دونك لازم لو موين لهنا نجم يكون 12.13 18.5 17 دونك 10 وما الى اخره. ان شاء الله يكون معناتها عجبكم الفيديو هذا. فيديو بسيط، اول فيديو باش نعمل انتروداكسيون ستاتستيك، من بعد معناتها باش نشوفوا شويه ستاتستيك، ومن بعد نشوفوا كيفاش نحلوا لو بروبليم، خاطر اوبليجي نفهموا شويه مات، اوبليجي نفهموا شويه مات باش نجموا نحلوا لو بروبليم. خاطر نحنا سبقت في الفيديو هذا، وان شاء الله ما نحبش نكثر في الفيديو هذا، انه علينا محمد رسول الله، انه نسيت حاجه تو نحكيها لكم معناتها قبل ما نختم. انه ثم لازمني اول حاجه نعملها انه نقسم التيب دو بروبليم نتاعو. هذا باش نشوفوه في مرحله بلو افونسي. هو نورمالمون
نورمالمون أول حاجة أول فيديو أنا حسب الاستراتيجية نتاعي ما عنديش معناتها حاجة باش نفيكسي بها حاجة حسب الإكسبيريونس نتاعي إنه لازمني بشوي نفهم روحي ونفهم لي تابلو نفهم لي شين دو كاركتير نفهم لي زاربرو نفهم لي جراف نفهم كذا من بعد إنه نقسم التيب دو بروبليم تابلو البروبليم هذا يحكي على التابلو البروبليم هذا يحكي على لي شين دو كاركتير هذوما كلهم إن شاء الله باش نحكيو فيهم في الفيديو. نسيت حاجة قلت لكم باش نذكركم بها اللي هي ثم الكاركتير الكاليتاتيف ثم لي كاليتاتيف هما كمية كومبيان معناتها باغ اكزومبل كمية باغ اكزومبل لي نوت باغ اكزومبل النوت الصالير فوالا لهنا ثم الكاليتاتيف كونتينيو وكاليتاتيف ديسكري. الكاليتاتيف كونتينيو الكونتينيو شدوها معناتها هي معناتها without معناتها سي ان نومبر اونتيي دونك ديما ستاتيستيك ديما استغفر الله ربي سامحوني اعتذر دي نومبر ريال اعتذر دي نومبر ريال لي كاليتاتيف كونتينيو هذا باش نحكي فيه ان شاء الله المره الجايه اكثر تندخل بار ديتاي. لي كاليتاتيف كونتينيو هما لي نومبر ريال كيما النوت كيما الموين كيما الصالير كيما شيفر دافير الى اخره. والديسكري هما لي زونتيي معناتها لي زونتيي اونتيي دي نومبر اونتيي اللي هما باغ اكزومبل نومبر دي كاي منجمش نقول كاي ونص هي نجم اماني با لوجيك كاي ونص دونك دو كاي تروا كاي فهمت تروا انيمو 5 انيمو اتسيتيرا. وعندي الكونتيتاتيف هي الكيفية دونك الكيفية يا اما نورمال اللي هما نورمال اللي هما لي نو استغفر ربي مش نورمال اللي هما لي نومينال اللي هما ينجم يكونوا كيما لي نو والاوردينير اللي هما ديجا نجمو نرتبوهم مثلا باغ اكزومبل بون ان شاء الله نعطيكم اكزومبل خاطر نورمالمون الفيديو فات وقته نورمالمون الفيديو دوز حبيت اقل مي الفيديو فات وقته ان شاء الله يكون عجبكم ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا. ما تنساش انك تبعث لي تعليق. وحاجة اخرى قبل ما ننسى انه نسيت ما حكيتهاش من الاول نحب نشكر الناس اللي دعمتني والناس اللي عملت لي معناتها جيم والناس اللي حتى ما عملت لي جيم وما عملت لي شابوني والناس اللي معناتها بعثت لي انتقادات على برشا على الكاليتي على برشا حاجات. وان شاء الله بكم انتوما اللي بالنقد بتاعكم انتوما بيان سور باش ناخذ في عين الاعتبار ونحسن. وما تنساوش كالعادة نعاود نقولكم النقد ثم النقد ثم النقد. وما تنساش تكليك على ابوني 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 وبارك الله.